الجزائريين، نقول لكم واحد الكلمه، علاش ما ديروش واحد القضية تلبدوها وتريحوا، تلبدوها وتريحوا، ديروا بحال سيادكم توانسه، خاسرين بنتائج خايبة ومدوو وما تكلموش. شكون اللي جبدهم؟ حتى حد ما جبدهم، حنا ما جبدناهم. دابا نتوما المشكل اللي فيكم ما عندكم منتخب، بلادكم ما زويناش، عايشين في الهم وعايشين في الفقر وكدويو. كنا تلبدوها بحالكم بحال التوانسه. اما التوانسة دابا ملبدين، خاسرين بنتائج خايبة وما داوينش. دابا نتوما كون تسكتوا حتى حد ما يطلع عليكم. حنا راه ما نتقاداوش ليكم، سمعتوا؟ حنا راه ما كنسبوكم ما كنعايروكم، حنا غير كنردوا عليكم، سمعتوا؟ غير كنردوا عليكم. ديروا بحال التوانسة، بحالهم يعني هم خاسرين بنتائج خايبة في كاس العالم، ما دوا معاهم حد، ما تكلم معاهم حد. ديروا بحالهم ولبدوها وريحوا الله. السلام عليكم.